بكم بمناسبة زفاف أخونا العزيز فاروق الصباح يصير مكتب الفنان ماجد الهلال. يعني نقول لكم هذا الحفل بصحبة عازف الأورجن في الأستاذ طارق الحمداني. تحية خاصة عن مهندس الصوت الغالي. أكيد عمر جميلي تحياتنا لهم كل الحضور. وأحلى الغالي معاذ. كمان علاوي الغالي أحلى عادل. وأحلى شباب الحليوه حياهم الله. وين مصور فوز الحمداني حليوه. بسبب جذبي رقد بجفاك. انا ونحايل اظن حبل الاخوان قطعهم. أنا ضين حبل الأخوان قطاع ونحايل وبعد شترة من دنيا يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل على الله يا دنيا وما يخالف. ربك ناصر الله تديك سارة. يا ابو سفن بصراي يا ابو سفن بصراي يا ابو الهم ولا الهم اللي بجبدي يا ويلي هايل. ولا الهم اللي بجبدي ما تزيل سفن بصراي يا من كثر النمايب بته بصراي. ربي الحسين ربي الحسين يا ابو لقد ربي الحسين يا ويلي. ربي الحسين بسير بصراي ما يولي يالي ويبني على افراق الاحباب. ربي الحسين يا ويلي يا ويلي لقد ربي الحسين يا ويلي. جمر القضاء حد رد العمل له. يلا شوفوا فرغونا الساحة أصغار جعلوا
من احمد الكوسي للحضور البو هذا حليوه البو المقلون كل الحضور طارق الحمداني فاروق للعريس والعروس وكل الحضور حياهم الله. هاي تحية خاصة منك واحد جمهوري لعيون العريس وأهل العريس وتحية خاصة لأبو حسون أهل أبو حسون القيادة وحياك الله. ولعيون شيخ بدر والعشر في محمد على الصباح الرحيم. شباب ارجع لي وغيرك ارجع لي ورجع لي. من عم العريس لعيون عمام الولاد علي هود وللحضور شباب الفنان فرغ الساحي ولد القلب بفرحك الويلي في الوجه يفرح دليلي بحدا في الوجه وتعسل فراق الويل في الوجه يفرح دليلي بحدا في الوجه جاه من راس المصاب ولاجه يول علينا طارش البينستا تبارك الله باللواء الامر شنها الغزال العالة تمشي حتى واحد الامر احلى بخطوط حليوه ابو معاذ البو حجم الترازات البو حجم حياك الله استاذ حجم حياك الله
القنون من تيس ابو ساره لعيون عمي فاروق من تيس ابو ساره صباح حيوه